ما عندهش يجي مرحبا به، السلعة باطر، الاسعار زينة، صالوقي 10000. يلا طلقوا السلعة الشابة. بيبي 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 كفاس السلعة الشابة. كيلو 10000 10000. هذا سيدنا هذا. الضربة الاولى حنايا نجو هنايا ندو راس العام، ندو راس العام، ندو لوليداتنا، وحنا نديروا المردود ونديروا فيها العلفه ونديروا فيها الصوالح الحلبة وهالصوالح، وحنا نتلاحقوا حنايا حنا والخوت والخواتات والوليدات ونتلاحقوا تما la famille كاع يتلاحقوا ونديروا كسمو نديروا هذيك العلفه، واللي قال العلفه هو هذاك هو المربوح. المردود كي كيكون موسم زين تاع المطر ترفاس ما تفهم والو، العلفه يركزوا على الصوالح كاع يدوه المكسرات هادو، حنا كناكلوهم من العام للعام تقريبا فهمني، ومرحبا به. والاسوام راها très très bien جينا، واه très très bien مليحة في تمنا والجميع، واللي عنده يدي اللي ما عندهاش يدي، كيما البلوط الكاوكا والشيكولا الحلوى المردود، وهما كيما الحاجة كيما نقولوا حنا الكبيرة نتاع الدار دير هذيك العلفه، راك معايا، ويتلاحقوا كاع العائلات، راك فاهمني، كاع يتلاحقوا تماك كيما نقولوا حنايا، كي اللي طيح فيه العلفه كيما نقولوا حنا هذاك هو المربوح. هذا الناير راكو تشوفوا السنة اللي عنده مرحبا واللي ما عندهش مرحبا، توافد بالنسبة للعام اللي فات وهذا العام، لا اله الا الله محمد رسول الله، راه الحية حاصله، منا للدوز يجيب ربي الفراج ان شاء الله.